مرحبا، معكم جوزيف العريب من زحلي، autodidact painter. تابعت دروس ب Royal Art Society بسيدني، وايضا تابعت دروس بباريس ب La Grande Chaumière وب Atelier McAvoy. برسم من زمان كتير، لكن لم تتح لي الفرصة كما يجب لتعريف أكبر شريحة من مقتني اللوحات على أعمالي. أمل كبير ب World Art Collector Incubator لمساعدتي بتحقيق هيدا الهدف. بشكركم وبتمنى التوفيق لكل المشتركين.